موسم مولاي عبد الله امغار، كنهضروا على موسم اللي كيفوق تقريبا 2 مليون ديال الزوار، 1800 فارس، 22000 خيمة. هذا ما يمكن الا الارقام كتكلم عليه، انا ما يمكنش نتكلم عليه، ولكن بدوري كمسؤول على التنظيم ديالو الحمد لله بفضل المعاونه ديال السيد رئيس المجلس الاقليمي والسيد العامل وعلى جميع الاخوان المناديب ديال المصالح الخارجية، الدرك الملكي، القوات المساعدة والوقاية المدنية صراحة اللي كيساعدونا اننا هذه الساعة الله هذه السنة هذه غادي نكونوا عند حسن ظن الزوار ديالنا كما السنة اللي فاتت. انا صراحة اننا جميع الزوار استحسنوا التنظيم ديالو. اللي غنقدر نقول هذه السنة اننا السنة اللي فاتت درنا المجهود في الطرق والتوسيع ديالها وفي الاصلاح ديالها. هذه السنة مشينا للاناره العمومية، المجلس خصص واحد الغلاف مالي ديال 5,500,000 درهم من اجل اصلاح الاناره العمومية، غادا تكون في واحد الحلة ان شاء الله جديدة. واللي نقدر نقول لكم اننا مع الشركة ديال سكوبكوم غادي يكونوا بعض المفاجات ان شاء الله اللي ما غنتكلمش عليها، نخليها ان شاء الله في الوقيته ديالها ان شاء الله ونقولوها. اننا غادي نضاعفوا المجهودات ديالنا من ناحية النظافة. انا كان عندي اجتماع مع السيد مدير الشركة الاسبوع اللي فات وقال لي بان غادي يكون معنا بيديه وغادي renforcer les équipes باش ما نبقاوش نشوفوا بعض المسائل اللي ربما تقدر تشوه الجمالية ديال الموسم. هذيك السنة كانت فعلا كان مجهود كبير في النظافة، ولكن هذه السنة ان شاء الله غادي نضاعفوه. المسائل الدينية الحمد لله كل شيء على ما يرام. السي الزايدي بحكم انه هو رئيس الجمعية الاقليمية ديال الخيالة راهم حتى هما واعيين بانهم ان شاء الله غادي يكونوا معنا كما موالفين باش ننظموا هذاك l'espace ديال تبوريضه. وحنايا ان شاء الله مجندين باش نكونوا عند حسن الظن ديال الزوار ديالنا، واكثر ذلك نكونوا عند حسن ظن سيدنا الله ينصرو، لان صراحة ملي كيعطينا الرعاية المولويه السامية ديالو هذا الا وكيشرفنا وكيزيد يدير لنا واحد الضغط علينا باش نكونوا رهن الاشارة ديالو وديال الرعاية ديالو. بالنسبة للامن صراحة الدرك الملكي والقوات المساعدة والوقاية المدنية والناس ديال الصحة، لان بالنسبة لي حتى الصحة راه امن، ملي كتكون الصحة وهذا راه حتى هو امن. هاد الناس هادو كلهم راه هما متجندين 24 ساعة على 24 ساعة. راه الاشارة ديال الزوار ديال الموسم، ما السنة اللي فاتت ما شفناش ولو مشكل بسيط اللي خلى اننا نلتفتوا، لكن الحمد لله دازت الامور بخير وعلى خير في امن وسلام. من بداية الموسم حتى الاخر ديالو ما كانش ولا زعما كاين صراحة ولا مشكل واحد، لكن هما متواجدين 24 ساعة على 24 ساعة. وكنغتنم هذه الفرصة هذه عبر المنبر ديالكم جديدة 24 باش نشكرهم جزيل الشكر، كنعاودها مرة اخرى لان صراحة بهم باش الموسم ديالنا كيدوز في هذا التنظيم هذا، بهم باش الموسم ديالنا كيزيد ارتقى، لان ملي كيكون الامن والامان كون على يقين بان جميع المسائل كتنجح.